الناس يربطها مع الناس معروف، ومهما يصير الحكم عند المحكمة على الوفاء والطيب والجهد مخلوف. كل يزهب بندقه من محزمه، والمرجله تمر مثل تمر الهفوف. اللي شبعت من التمر طش عجمه، لا تأخذك نفسك على قرع الدفوف. تواضع وخل التواضع لك سمه، إذا عطاك الله عمر تبي تشوف الجمرة آخرها رماده وفحمه. صحيح جدانك مخضبة السيوف، من مات من جدانك الله يرحمه. ما تبتلش لا طحت في رجل عروف، تبلش عيال الكفوف عيال رخمه. تجارب الدنيا رسائل في ظروف، وتعلم الرجال ما لا يعلمه. تخالفت وضح النوايا والشفوف، وجاتك مفاريد الحياة مدرهمه. الخوة اللي ما تمحصها الظروف، مثل السلاح اللي معلق بشحمه. السلام عليكم. صح لسانك. شكرا لك يا علي على.